كالعادة ومثل كل يوم لازم اتسحر برا، لان يوميا ارجع بوقت متاخر من الشغل ويا دوبك يلا لحق السحر. ونرجع ونقول هذا مو اعلان. هاي هسه اول شيء المقبلات يا جماعه، الشوربة مالتهم الا نعود. هسه هنا المخالم ال 17 كان هنا طفر هناك. شوف هسه انا نزلت لي الباقله بالدهن الحر، بس ما مبينة هسه هي باقله. باع البيضة ما شاء الله ايش كبرها، باوعوا لي فالشيء باقله اللي بالدهن الحر موضوع ثاني. يعني ايش قد انا ماكل بمطاعم باقله بالدهن، بس هذا المطعم الريحة مال الباقله فشي رهيبه، عبارة الاكل مطبوخ بنفس طيبة. وامانه الله ورسوله هذا لا اعلان للولد ولا شيء، يعني هسه راح اقوم اعطيهم حساب اصلا، بس واحد يحكيها امانه الله ورسوله، الشيء الطيب يقول هذا طيب. وهاي باقله بدهن مالتهم ال double، وهاي المخلمه قبل من كانت مخلمه همينه double. بالاكل مالتهم فول رهيب. وهذا اسم المطعم، طبعا هو مشروع مع شباب هناك قاعد هم يسوون الاكل مالتهم بديهم. كابتن حبيبي، مطعمك وين صاير بالمضبوط؟ بالحوريه الاولى، صف باب دبي. شوف الحلو بهذا المطعم، كل شيء مكشوف قدام العين، يعني باوع لي الترتيب والنظافه. ونرجع ونقول هذا مو اعلان.